السلام عليكم، يا رب تكونوا جميعا بخير. هنعمل النهاردة وصفة فطاير طرية زي القطن تتقبل كل أنواع الحشوات، لحمة مفرومة، جبن، فراخ، هوت دوج، شاورما، أي حاجة موجودة عندكم في البيت تقدروا تستخدموها في الفطاير دي. هتعمل معاكم كمية كويسة نقدر نحطها في الفريزر ونقسمها على أكياس. حد فينا رايح الجامعة، رايح المدرسة، رايح الشغل، نقدر نخرج واحدة نحطها في الميكرويف يدوب تسخن معانا، وناخدها جنب كوباية شاي، جنب كوباية حليب، مغذية ومشبعة ولذيذة في نفس الوقت. هنعملها بعجينة 10 دقايق لو مبتدئين أو أول مرة تدخلوا المطبخ أو حتى تعملوا فطاير، فالعجينة دي هتطلع ممتازة معاكم. تعالوا بينا نبدأ بالوصفة على طول. اعملوا لايك للفيديو ده، لو مش مشتركين اشتركوا وفعلوا جرس التنبيه علشان يجيلكوا إشعار بأي وصفة بنزلها قبل أي حد دايما. مش لازم عجان، تقدروا تعتبروا اللي قدامكم ده طبق كبير واسع. أول حاجة بزود كوبايتين من الحليب، والحليب اللي بستخدمه دايما بيكون كامل الدسم ودافي. زودت عليهم نص كوباية من الزيت، زيت ذرة أو زيت دوار شمس. بزود عليهم معلقتين كبار من السكر من الحاجات اللي بتدي العجينة قوام طري جدا، فما تستغنوش عنه. وعندي هنا على جنب حبتين من البيض كمان يكون بحرية الغرفة، ما تستخدموش اي حاجة باردة علشان ما تبوظش الخميرة معاكم. بفصل الصفار عن البياض. البياض هضيفه على العجينة بيخليها طرية جدا وزي القطن، والصفار هستخدمه علشان ادهن بيه وش الفطاير في الاخر. كده فصلت حبتين البيض هزوده على العجينة، والصفار هسيبه على جنب، بس غطوا الصفار علشان ما ينشفش معاكم الفترة دي. زودت عليهم معلقتين كبار ممسوحين من الخميرة الفورية. زودت كمان نص معلقة صغيرة من الخل، بيخلي العجينة زي القطن بجد. الدقيق في الوصفة دي هزوده على مرحلتين. أول حاجة هزود كوبايتين من الدقيق وهسيب 3 كوبايات للآخر. دي كوباية ودي التانية. نقلبهم مع بعض كويس لحد ما يندمجوا ويبقى بقوام سايل كده زي ما انتوا شايفين. نوصل للقوام ده ونوقف تقليب على طول. هغطي الطبق بتاعي وهسيبه بس يرتاح لمدة 15 دقيقة، مش أكتر من كده. بعد ربع ساعة الخميرة بتتفاعل وبتكون الطبقة السميكة اللي انتوا شايفينها فوق دي. نبدأ بقى نزود باقي المكونات الجافة. هزود 3 كوبايات من الدقيق، كوباية والتانية والتالتة، يعني كده مجمل كمية الدقيق اللي احنا زودناهم بالظبط 5 كوبايات من الدقيق. الأفضل جدا دقيق مخبوزات أو دقيق متعدد الاستعمال. زودت كمان 3 معالق كبيرة من الحليب البودر. الحليب البودر ده يا جماعة بيخلي العجينة في حتة تانية، بيخليها كده زي القطن بالظبط، طرية وطعمها حلو ولونها كمان مختلف عن أي عجينة تانية. زودت كمان معلقة صغيرة من البيكنج باودر تكون ممسوحة علشان يخلي العجينة كده طرية ومش مكتومة. زودت معاهم معلقة صغيرة من الملح تقريبا 5 جرام. كده أضفنا تقريبا كل المكونات. هنبدأ نعجن سواء على ايدينا أو في العجان، وسواء كده أو كده فلازم نخدم العجينة كويس قوي. العجن يكون متواصل لمدة 10 دقايق. لو هتستخدموا العجان فاستخدموا السرعة رقم 2، دي هتكون أفضل سرعة للعجن. هتحتاج معاكم بالظبط سواء على ايديكم أو في العجان 10 دقايق بس. واحدة بواحدة هتلاحظوا إنها بدأت تلم معاكم وتتماسك وتوصل للقوام الناعم اللي انتوا شايفينه ده. مش هزود أي دقيق تماما، هي هتلم لوحدها. بوقف عجن، بعدين ببدأ ألم العجينة بتاعتي. هنا ممكن أحتاج أدهن إيديا زيت بسيط قوي علشان أقدر ألم العجينة بسهولة. العجينة دي يا جماعة زي ما انتوا شايفين كده من قبل الخبز ومن قبل أي حاجة طرية زي القطن. طبق عميق واخد مسحة زيت وبحط فيه العجينة بتاعتي. هغطيها واسيبها تتخمر في مكان دافي مظلم لمدة ساعة، وفي الوقت ده هحضر حشوة اللحمة المفرومة. عندي هنا حبة بصل بفرمها فرم ناعم بالقوام اللي انتوا شايفينه ده، بعدين بشيلها على جنب. طاسة على النار بسخنها كويس قوي وبنزل فيها بنص كيلو من اللحمة المفرومة. كمية اللحمة مرنة شوية، تقدروا تستخدموا من 350 أو 250 ولحد 500 جرام من اللحمة المفرومة زي ما تحبوا. وزي ما بنعصج اللحمة كل مرة بنزل بيها حتة واحدة سليمة كده زي ما انتوا شايفين لحد ما تاخد لون كريسبي وذهبي مقرمش من تحت. بعدين نقلبها على الجهة التانية كمان تقرمش وتاخد لون ذهبي حلو كده. نبدأ هنا اننا نفتتها ونخليها ناعمة جدا. نعموها على قد ما تقدروا علشان تكفي كمية فطاير كتير في الحشوة. نص معلقة صغيرة من الملح، رشة من الفلفل الأسود، قص واحد من الثوم المفروم. بنزل عليهم بحبة البصل اللي قطعتها مكعبات صغيرة وبديهم تقليبة مع بعض. آخر حاجة وده اختياري، تقدروا تزودوا رشة بسيطة جدا من جوز الطيب، وبديهم تقليبة مع بعض. بسيب الخليط ده على نار هادية مع التقليب لمدة 5 دقايق لحد ما نوصل للقوام الحلو اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. خلطة لحمة مفرومة بسيطة، مش هنزود فيها أي توابل كتير علشان ما نغيرش طعم اللحم. خلصنا الحشو نسيبها بقى تبرد تماما على جنب. ودي العجينة بعد ساعة تضاعفت في الحجم وبصراحة شكلها رهيب وصعبان علينا نلمها. نديها بوكس كده بعدين نفرقع البالونة دي. بحب ألعب بالعجين قوي يا جماعة بجد، يعني ما تتخيلوش قد ايه بيهدي الأعصاب. نبدأ ناخد العجينة ونلمها كويس بين ايدينا، رشة دقيق بسيطة على التوب قدامكم أو مسحة زيت بسيطة في ايديكم هتساعدكم جدا تقسموا العجينة بمنتهى البساطة. تقدروا تشكلوا بايديكم كده بالنظر، أو يفضل جدا يكون جنبكم ميزان علشان لو بتحبوا الحاجة تطلع كلها بشكل متناسق شوية. أنا قسمتها تقريبا لقطع. حجم القطعة الواحدة كان 90 جرام، ممكن 2 جرام فوق 2 جرام تحت، مش هتفرق كتير قوي. باخد كل قطعة بعد ما اوزنها وبشكلها بين ايديا بالطريقة دي وبحطها على صينية عليها رشة دقيق.
دي الكمية كلها في الآخر عملت معايا بالظبط 13 قطعة بوزن 90 جرام، واتبقى عندي الحتة دي كانت تقريبا 60 جرام حاجة زي كده، تقدروا تقولوا تقريبا 14 فطيرة. هغطيهم علشان ما ينشفوش معايا وانا بشكل، وهبدأ اشتغل بأول واحدة شكلتها، هتكون ارتاحت جدا وسهلة قوي في الفرد. لو حابين ندلع السندوتشات اكتر فنقدر نزود معاها شرايح من الجبنة، ممكن جبنة تشيدر، ممكن مكعبات من الجبنة، اي حاجة تحبوها. انا كان عندي الجبنة دي هقطعها مكعبات صغيرة وهضيفها مع حشوة اللحمة المفرومة. كده قطعنا الجبنة، وكمان الحشوة بتاعت اللحمة المفرومة بردت تماما، فبقى سهل اننا نستخدمها على طول في العجينة. عموما ما تحطوش اي حاجة تكون بدرجة حرارة عالية جوه العجينة علشان ما تبوظهاش. اتأكدوا ان الحشوة بتاعتكم بردت الاول. وكمان قبل اي حاجة هنجهز القالب بتاعنا، ممكن نديله مسحة زبدة او مسحة زيت او مسحة سمنة مثلا، او نحط فيه ورق خبز. هفرد العجينة بايديا، مش هنحتاج دقيق ولا فردة عجين لان العجينة طرية جدا وما بتلزقش خالص في الايد. ما تفردوش العجينة قوي، يعني بسمك 1 سنتي كفاية جدا. بحط حشوة اللحمة المفرومة، ولو حابين نزود جبن بنزود، مش حابين خلاص. بنطبق الجنبين على بعض، بعدين نبدأ نلف العجينة رول كده زي ما انتوا شايفين. ما تزودوش حشوة قوي علشان العجينة ما تفتحش معاكم، في نفس الوقت كمية الحشوة ما تبقاش قليلة قوي علشان تحسوا بطعمها اكتر. بعد ما لفينا رول هنبدأ نقفل الأطراف كويس قوي، يعني تأكدوا ان هي مقفولة ولا غلطة. واللي بخلصها بحطها في الصينية. أهم حاجة نسيب مسافة بين كل واحدة والتانية. نقدر نعملها بشكل بانس أو بشكل فطاير مدورة، نقدر نعملها سندوتشات كده زي ما أنا عملت. تعملوها سادة، اعملوها بالفراخ، اعملوها بالجبن، بالهوت دوج، بالسجق، بالخضار، هتحتمل معاكوا أي حشوة. أهم حاجة احنا بنرصها في الصينية نسيب مسافة كويسة بين كل واحدة والتانية. هغطيها واسيبها تتخمر لآخر مرة لمدة نص ساعة، وده صفار البيض اللي احنا أخدناه في البداية لما كنا بنعمل العجينة. زودت عليه معلقة كبيرة من الحليب ونص معلقة صغيرة من الخل، وهقلبهم كويس مع بعض. ده الميكس اللي هدهن بيه وش الفطاير بتاعتي، هيديها لون ذهبي حلو قوي. وده شكلها بعد نص ساعة. هتلاحظوا ان هي قربت من بعضها قوي، وحاولوا ما تحطوش الكمية كلها في صينية واحدة. يعني انا حطيت كمية في الصينية دي لحد ما الصينية اخدت بالظبط، بعدين الكمية الباقية حطيتها في صينية تانية علشان الفطاير تاخد تسوية صح، وفي نفس الوقت ما تطلعش معجنة من جوه. بدهنها بخليط صفار البيض مع الحليب والخل اللي احنا عملناه من شوية، ولو بتحبوا تقدروا تعملوا زي ما انا عملت وتزودوا رشة سمسم على الوش. هخبزها في فرن ساخن مسبقا على حرارة 190، الرف اللي في النص لمدة من 15 ل 20 دقيقة. هتحتاج متابعة معاكم، لما تاخد لون ذهبي خفيف من تحت ولون ذهبي خفيف من فوق هتخرجوها على طول. لو الفرن بتاعكم بيشتغل من تحت بس فهنشغل من تحت بس ونسخنه كويس قوي، وكمان هنستخدم الرف الأوسط، وفي الآخر ممكن نشغل الشواية تاخد لون بسيط. لو بيشتغل من فوق وتحت مع بعض فممتاز جدا. هنشغل مروحة كمان علشان توزع الحرارة كويس معانا، وهنتابع التسوية بتاعتها. أهم حاجة أي معجنات أول ما تطلع من الفرن هنغطيها بفوطة تكون جافة لمدة 10 دقايق، ده هيساعدنا كده إنها تفضل طرية معانا وقت أطول. سندوتشات لحمة مفرومة رهيبة يا جماعة، طرية زي القطن. افتح لكم واحدة كده ومتنسوش كوباية الشاي جنبها. أحلى عجينة ممكن تعملوا بيها معجنات عموما، كفاية ريحتها في البيت كانت رهيبة بجد. لو هتاكلوها في نفس اليوم، وان انا متأكدة ان هو هيحصل وانها هتخلص على طول. لو انتوا مش عيلة كبيرة وعدد الافراد صغيرين فتقدروا انكم تقسموها في اكياس، بعد ما تبرد خالص وتخرجوا منها الهواء حطوها في الفريزر. يعني متحطوش الكمية كلها في كيس واحد، يعني كل 2 في كيس مثلا. تخرجوها تفك شوية بره من التلج، بعدين تدخلوها الفرن او الميكروويف تسخن شوية، حاجة بسيطة وتبقى جاهزة على طول للأكل. وصفة بسيطة، جربوها واستنى رأيكم. اعملوا لايك للفيديو ده، لو مش مشتركين اشتركوا وفعلوا جرس التنبيه علشان يجيلكوا إشعار بأي وصفة بنزلها قبل أي حد دايما. أشوفكوا على خير في فيديو جديد، مع السلامة يا حلوين.